ولا تشوفون هنا موجود اللي كاتبين لك انه السعر البدايه الراوند 1 5 سنت، والراوند 2 المرحله الثانيه اللي هي 10 سنت، والمرحله الثالثه اللي هي 15 سنت. فهاي فرصه جيده لكم انه تشترون من هاي الاسعار، لانه ما راح تحصلون هاي الاسعار بعدين. مرحبا احبتي. اليوم راح نتكلم مشروع منطلق حديثا، وهذا المشروع اعتقد راح تكون له قدرة كبيرة انه ينافس مشاريع كبرى، وراح ينافس بالتحديد شركة نيكست ايرث اللي كلكم تعرفوه في شراء الاراضي وبيعها عن طريق المنصة الخاصة فيها. المشروع اللي اتحدث عنه هو عبارة عن فرصة، شخصيا اعتبره فرصة، وانا شخصيا استثمرت وان شاء الله راح اشوفكم. اذا واحد ما يستثمر بالبداية في كل المشاريع لا يستثمر احسن بعدين، لانه عادة الارباح تكون في البداية فقط. بنهاية الامر لما يرتفع السعر كثير ما راح تستفاد بقدر الاستفادة اللي تحصلها في المشاريع الناشئة، ولكن مو اي مشاريع لازم تكون مشاريع ثقة وفعلا لها وزنها في السوق. خليني ما اطول عليكم، راح اشرح لكم الموضوع اللي جايب لكم اياه، واني متاكد كلكم راح تستفادون مثل ما اني استفاد، وايضا راح اشوفكم الكميه اللي مشتريها هذه شلون وشنو مميزات هذا المشروع، كلها راح نتحدث عليها ان شاء الله في هذا الفيديو. خليكم بدايه الامر الموقع بهالصوره اللي تشوفوها. الموقع فيه NFT، هو ميتافيرس، هو منصه العاب، هو ادراج. اذا تحب تدرج NFT تبيعه او تشتريه راح يكون مجاني، ما ياخذوا من عندك ولا شيء. في هذا الرابط اللي راح ان شاء الله اخليكم اياه في اسفل الفيديو، راح تشوفون معلومات كبيره جدا، ممكن تستغرق منكم ساعتين بس حتى تقروها، فحتى ناخذ نظره بسيطه عليها. بدايه ما تدخل على الموقع هنا بهالصوره هاي، خلينا ندخل على about us. هنا بالبداية راح تشوفون شنو هي باي ايبكس. باي ايبكس is a multifunctional NFT DeFi يعني Decentralized Finance Blockchain GameFi and Metaverse Platform. هي منصة واحدة تجمع ال NFT والمنصة غير مركزية وبلوك تشين ومنصة ألعاب وكثير من الأمور. لو جينا وشفنا بشكل بسيط، طبعا هاي الكواكب التسعة اللي عندهم معلومات عن الكواكب. هنا معلومات عن مرحلة البري سيل. مرحلة البري سيل اللي هي حاليا راح تشوفوا معلومات اللي تحتاجوها صراحة، اللي هي مثلا عدد العملة اللي هو 1 مليار، والكمية اللي راح تنطرح في البري سيل اللي هي 3% فقط، يعني فقط 3% راح تنطرح هاي الاسعار اللي تشوفوها انتم. لذلك انا دا اخبركم هاي فرصة جيدة انه تستفاد، لانه بالبداية انت فقط 30 مليون قطعة راح تنباع. ولا تشوفون هنا موجود اللي كاتبين لك انه السعر البدايه الراوند 1 5 سنت، والراوند 2 المرحله الثانيه اللي هي 10 سنت، والمرحله الثالثه اللي هي 15 سنت. فهاي فرصه جيده لكم انه تشترون من هاي الاسعار، لانه ما راح تحصلون هاي الاسعار بعدين. طبعا ما راح اخذ كل التفاصيل، بس راح اخذ لكم رؤوس اقلام او شيء بسيط، لانه صراحه تاخذ وقت طويل جدا حتى اقراها. مثلا على سبيل المثال هنا المهمات اللي تسويهن حتى تحصل عليهم مكافآت. وهنا بالنسبة لمنصة الألعاب، وهاي جيمنج بلاتفورم، تدخلون عليها راح تشوفون شنو منصة الألعاب، شلون تقدر عن طريق هاي المنصة انه تخلق لك شيء. هنا منصة مايننج تعدين وفري NFT كريشن ليست. هنا منصة انه من داخل هاي المنصة انه راح يكون بامكانك انه تصنع NFT وتبيع NFT ببلاش، ما تخلي ولا شيء، عكس باقي المنصات اللي تطلب من عندك اموال. وهنا المايننج طبعا بامكانكم انه تدخلون تقروها، لانه مثل ما خبرتكم يعني صراحة تاخذ وقت طويل بس حتى تقراها. يعني هنا اكو شيء مهم جدا، اذا تحاول تبيع الاراضي اللي عندك او تاجرهم، اجار حاليا كان اكو بيع وشراء في باقي المنصات، ولكن في هذه المنصة بامكانك انه تاجرها ايضا. يعني تخيل وين وصل الموضوع. وهنا ايضا موجود اللوتري، هنا بامكانك انه تدخل قرعه، وبهاي القرعه ممكن تفوز انت. يعني باي ايبك سواب خاص فيهم، وستيكينج وليكويديتي بول ومزرعه تعدين ولاكي جيمز وفيرتشوال لايف اللي هي ميتافيرس وكريشن وان اف تي. يعني اخوان تاخذ وقت طويل جدا يعني، بس اللي مهتم فعلا في هذا المشروع اللي انا جدا انصحكم به، اتمنى من عنده يدخل ويقرا قبل لا يستثمر، لانه مشروع جبار جدا فيه كثير امور. يعني شوفوا اخوان الاعزاء، يعني ما اعرف كم مستغرقين بس حتى على كتابتها. هنا ال NFT بلوك تشين
ايضا فيك تدخل عليه وتشوفها معلومات كثيره صراحه يعني. خلينا ما نطول وننتقل للجزء الثاني. راح اعلمكم شلون تسوون حساب بالتفصيل. انا مشتري 8000 قطعه. اذا تشوفوا هنا اذا تشوفوا هنا سعر القطعه هو عباره عن 5 سنتات. عدد العمله 1 مليار، ولكن طارحين منها فقط 3% في البري سيل. المرحله الاولى راح تكون ب5 سنتات اللي هي خلال 9 ايام من يوم 1 الى يوم 9. احنا حاليا يوم 5. من يوم 9 بالشهر لحد يوم 18 راح تكون سعرها 10 سنتات، ومن يوم 18 لحد يوم 27 راح تكون سعرها 15 سنت. يعني انت مبدئيا انت ربحان ضعفين. نروح على شيء اسمه الرود ماب. تعالوا ندخل هنا على الرود ماب، وهو المهم جدا بالنسبه لي. المرحله اللي هي قبل البري سيل، اللي قبل العمليه اللي حاليا فيها احنا، كان عندهم ايكو ستيكينج بلاننج، ايكو ستيج بلاننج. هنا عندهم نظام الستيكينج وديفلوبمنت اوف ويب 3 بيمنت سيستم. يعني طبعا اللي ما يعرف شنو ويب 3، ويب 3 حاليا هو الجيل الجديد من الانترنت. الجيل القديم من الانترنت كان اسمه ويب 2. مو بس السرعه اكثر ونظام البيئي يكون احسن له. موضوع كامل ان شاء الله راح اسوي لكم فيديو كامل عن الويب 3 اللي شاغل العالم كله حاليا. وانا الوايت بيبر بلاننج، هاي مرحله ما قبل الحاليه اللي موجوده حاليا، اللي هي مرحله البري سيل. وايت بيبر اللي شفتها انا حاليا شفت لكم اياها هو اللاند بيبر اللي تتعلق في الاراضي، والاوديت ريبورت. الاوديت ريبورت اللي ما يعرف شنو الاوديت ريبورت هو عباره عن مراجعه وريفيو للعقد الخاص بالعمله، لانه اي منصه تحاول تدرج عليها العمله راح يطلبون من عندك اوديت ريفيو، تكون مراجعه للعقد حتى تدرج العمله. فهذا هم ايضا كاتبين انهم راح ينشروه بعد ما تنتهي البري سيل. وبري سيل ريليز اللي هو حاليا اطلاق عمليه بري سيل. والليجل اوبينيون هنا من الناحيه القانونيه، تعرفون كل شركه لازم تسجل قانونيا، وايضا لازم تدفع ضرائب، ومن هاي الامور القانونيه اللي ماكو واحد بيكم ما يعرفها. وهنا فيرست لوك تو ذا ميتافيرس، يعني نظره مبدئيه او نظره عامه على ميتافيرس. بعدهم ما بالشي بينا لاند ابلكيشن اللي هو مرحله بناء الماركت بليس الخاص بشراء وبيع الاراضي. المرحله اللي بعدها اللي هي ايكو ستارتس ووايت بيبر جديد اللي رقم 2، باعتبار الوايت بيبر الاولى تمت فيطلقون وايت بيبر ثاني. باي ايبكس ايرن بلاتفورم، هنا عن طريق اعتقد الايرن بلاتفورم يقصدون عن طريق الالعاب، انه انت كل ما تلعب كل ما تحصل يعني. ما متاكد، نشوف ان شاء الله. باي ايبكس سواب راح يكون عندهم سواب، واللي ما يعرف شنو سواب واعتقد كلكم تعرفون ان شاء الله صرتوا حاليا. هو مثل السواب اللي تشوفوه حاليا في مثلا بانكيك سواب، سوشي سواب، ايب سواب، وهاي السوابات الخاصه اللي تستبدل فيها العملات راح تكون عندهم سواب خاصه فيها. عندك ايضا باي ايبكس يلد فارمنج، هنا تعدين مثل ما موجود في كثير من المنصات، انه تخلي الكميه وتعدنها. باي ايبكس ان اف تي ماركت بليس، وهذا الماركت بليس الخاص بالان اف تي اللي ذكرت لكم اياه، واللي راح يكون تبيع او تشتري مجانا. تعرفون مثلا مثل عندك منصه اوبن سي، لما تريد تدرج الان اف تي الخاص بيك تدفع فلوس عليه، وهذا هو الشيء الوحيد اللي ممكن يخلينا يعني اوكي يعني ادفع فلوس ممكن ما تنباع، فبالتالي راح اخسر. فهنا مجاني، وانصحكم تبدون في هاي المنصه تبيعون ان اف تي. والان اف تي ترى سهل شغله، ما يراد له شيء، بس يعني ما اقول سهل، بس بنفس الوقت مو صعب. يعني اذا تخلي ببالك يمه وتعرف شويه عندك امكانيه تخلي، بما انه المنصه جديده فممكن تكون من الاوائل الموجودين في المنصه، وهذا الشيء انصحك جدا بانه تبدي به، ما يكلفك اموال وبلاش، احسن من هالفرصه شنو تريد بعد. المرحله اللي بعدها هو الان اف تي سيرش انتجريشن. انا ما اعرف شنو يقصدون صراحه، قريتها ما فهمت شنو يقصد انتجريشن، يعني ربط ويا شنو. وهنا ان اف تي ستيكينج، انتم كلكم تعرفون الستيكينج خاص يكون بالعملات، ولكن راح يكون ان اف تي خاص، عفوا ستيكينج خاص بالان اف تي ايضا، وهذا شيء مهم جدا. يعني نقله نوعيه شويه. وهنا باي ايبكس لوتري، هنا الباي ايبكس لوتري راح يسوون قرعه، لا تحب شارك بها ممكن تربح. انا ما شارك، ما عندي حظ صراحه. وهنا اللايت بيبر فيرجن 1، ما اعرف شنو يقصدون باللايت بيبر، ممكن يكون تحديثات على الوايت بيبر اللي موجود، ما اعرف صراحه، ما متاكد من عندها. ان اف تي سواب ريليس، هنا راح يكون عندهم سواب خاص بالان اف تي، يعني تستبدل الان اف تي مو بس العملات، وهذا الشيء ذكرته في بدايه الفيديو. هنا كرييشن فانكشن ابديت، اعتقد يعملون تحديث. تعرفون بعد ما تمر مراحل لازم يعملون ابديت للمراحل اللي تمت. وهنا الخطوه المهمه جدا هي جيمنج بلاتفورم فيرجن 1، راح تكون منصه خاصه بالالعاب،
والاصدار الاول، لانه اكو اصدار ثاني. يعني والالعاب هنا من تلعبون تحصل على عملات، او تحصل على فشيء ممكن تبيعه تبيعه وتعمل سواب له وتحصل اموال بعده. طيب NFT publish and free listing، هاي ايضا تكلمنا عليه، انه راح تنشر ال NFT الخاص بك، والليست اللي راح يكون يعني تخليها في البيع في الماركت بليس راح يكون مجاني. هنا ايضا 3D builder function updating، نفس الشيء اللي هنا. جيمنج دا، وهنا هاي ما تهمني صراحه. ال NFT بلوك تشين تيست نت، راح يطلقون بلوك تشين خاص في ال NFT، وهي ايضا خطوه مهمه جدا مو كل المشاريع تسويها. واخرا اخر شيء عندنا NFT بلوك تشين ريليس، هو الاطلاق. هنا مرحله يعني يبدون به يبنوها، وهنا مرحله الاطلاق. وايضا جيمنج بلاتفورم فيرجن 2، يعني يسوون اصدار ثاني للجيمنج بلاتفورم اللي هي منصه الالعاب الخاصه بهم. طيب نجي على التفاصيل، شلون نشتري العمله. نروح على، تعالوا اخواني خلينا اشوفكم. انا اول شيء خليني اسوي لوج اوت، لان انا مسوي عامل حساب. تروح على ريجستر، هنا تخلي اسمك الكامل، اسمك ولقبك، ايميل، وانا الباسورد، والباسورد لازم يكون من حرف كبير وحرف صغير، رمز ورقم، وانا تاكيد الباسورد، بلدك ورقم هاتفك، وانا الجنس ذكر لانثى، وبعدين تاريخ ميلادك، وانا الريفرال كود اوبشن. هنا هاي المرحله انا راح اخليها الرابط في الاسفل. اذا دخلت عن طريق الرابط الخاص فيه يمكن راح تحصل بونص، او تريد تسجل مباشره مو عن طريق الرابط الخاص فيه، انت حر. تريد تفيدني شكرا جزيلا لك، ما تحب تفيدني هم شكرا جزيلا لك، انت حر. ادخل على اي رابط يعجبك، تضغط على ساين اب، وهنا تم التسجيل. خلينا نسوي اني بعد ما تم التسجيل خلينا ندخل نسوي لوجين. دخلنا هنا بهالصوره هاي، وهنا انت ما راح تطلع لك هاي، راح يطلع لك اد وولت، يعني تضيف محفظه. والمحفظه راح تكون اما بنظام الاثيريوم اما بنظام الباينانس سمارت تشين. تضيف محفظه الميتا ماسك، وخلينا اشوفكم بشكل مختصر شلون تضيفها. تروح على جوجل، بس مجرد تكتب ميتا ماسك كروم راح تطلع لك هنا. تضيفها مجرد تضغط عليها هنا داونلود، راح يصير عندك اكستنشن بهالمنطقه هاي. اول ما تضيفها الميتا ماسك هنا ما راح يكون عندك سمارت تشين، راح يكون عندك نظام الاثيريوم. فانا انصحكم تشترون عن طريق الاثيريوم، عفوا على الباينانس سمارت تشين وليس الاثيريوم، حتى ما تكون عليكم عموله عاليه. وانا السؤال يتم كيف اضيف الباينانس سمارت تشين؟ سهل جدا. how to add Binance Smart Chain on MetaMask، عفوا تضغط عليها وراح تشوف تفاصيل. ننزل لتحت بعد هتشوفون هاي المعلومات. نروح نضغط على المحفظة، وبعدين نضغط على هاي اللي فوق، وننزل على settings، بعدين نضغط على networks و add network. هنا هاي هنا تخلي الاسم، هاي اللي هو هنا BSC mainnet، وبعدين الرابط اللي الثاني اللي هو بالحقل الثاني، والتشين اي دي هو اللي هو 56، وعمله عندك السيمبل اللي هو رمز العمله هو BNB، والحقل الاخير اختياري تخليه او ما تخليه. حتى هذا الكورنت سيمبل تخليه بس يكتب BNB، مو شرط تكتب اي شيء يعني، بس تكتب BNB حتى تميزها شنو. تمام، انضافت عندك العمله بشكل رسمي وما عندك مشكله. نجي على نقطه مهمه جدا. هنا راح تضغط، من تضغط اد وولت راح يطلب من عندك تصريح انه تعمل كونكت مع الورد الخاص بك. تضغط موافق، تمت العمليه. عندك محفظه حاليا ولازم تحول اموال للمحفظه. شلون تحول اموال للمحفظه؟ سهله جدا. تروح على المحفظه الخاصه بك، وتروح على تشوفون هاي، بس تضغط عليها هاي يصير كوبي، صار عندك نسخة العقد. تروح على اي منصة عندك، سواء كانت باينانس او جيت او اوكي اكس او اي منصة عندك، تروح تخلي الرمز هناك في هالمنصة هاي. واللي ما يعرف شلون يحول راح اخلي لك رابط بالضبط شلون تحول، حتى ما توقع بخطأ واموالك تروح. راح اخلي لك رابط ان شاء الله اسفل الوصف، وايضا يطلع لك فوق كاعلان ممكن تضغط عليه. طيب بعد ما هاي تضغط على، طبعا تشوفون ان انا مشتري 8000 قطعه مثل ما خبرتكم. هنا أنا تضغط على باي ناو، وهنا أنا تحدد الكميه اللي تشتريها. سيل
زون هنا تروح تختار عملة البي ام بي. تختار مثلا انا اريد اشتري مثلا $300 على سبيل المثال. تجيني 6000 قطعة، انا مشتري ب $400 مثلا، 400 جتني 8000 قطعة وهكذا. فانت تشتري الكمية اللي تقدر عليها، بس لا تخاطر لان السوق خطر جدا، ودائما اخبركم بهالاشياء يعني لازم تكون المال اللي تستثمره انه انت مال على الاقل يكون زاد عن حاجتك، مو تروح تداين. وهذا الكلام دائما اذكره لكم حتى تتذكرون انه هذا المجال خطر جدا. تمت العمليه بنجاح. شنو اللي ننتظره بعد فتره، بعد ما قريت لكم الروت ماب راح تنطلق المنصه الخاصه بالان اف تي، وراح تنطلق المنصه الخاصه بالجيمنج، وراح تنطلق المنصه الخاصه بالاصدار الثاني للجيمنج بعد الاصدار الاول. وتقدرون تراجعون الرود ماب وتشوفون كل التفاصيل اللي تحتاجوها. كلمه اخيره، علي تنصحنا بالمشروع؟ انصحكم مشروع، ولو ما شفت المشروع زين ما كنت انا استثمرت وخليت $400 في هذا المكان. مشروع جيد، انصحكم تستثمرون به، بس نصيحتي لكم ودائما تخلوها على بالكم، لا تخاطر ولا تغامر، السوق خطر. حتى اكثر العملات بالعالم اللي هي مثلا بيتكوين تشوفون الهبوط الحاد اللي يصير فيها، فلازم تكون حذر في التعامل، وايضا تكون ما تغامر وتشتري باموال كبيره، يعني اشتري بمال تقدر عليه. هذا كان كل شيء لهذا اليوم، اشوفكم على خير، في امان الله.